السلام عليكم ومرحبا بكم في الجزء الجديد من البروجي ديالنا اللي هو تومبليت بوتستراب 4، واللي هو في الدورة ديال مطور الويب. في الجزء السابق خليناها في الباك جراوند، وقلنا دابا غادي نسيبليو التايتل. فباش نسيبلي التايتل راه سبق هضرنا على الكلاس اللي عطينا اللي هي كونتنت مين كونتنت تايتل. فداك المين كونتنت تايتل غادي نعطيوها الكالر اللي هو نفس الكولور اللي عطينا هنايا، وغادي نعطيوها واحد الفونت سايز اللي هي 4 ام اللي هي 16 مضروبة في 4. فإلا جينا غادي تشوف دابا اورانج كبرت هنايا. تاني حاجة غادي نسيبليوها هي غادي نسيبليو لي ليان. غادي نحيت ديجا راه عطينا لهداك عاوتاني واحد الكلاس اللي هي مين كونتنت لو ليان كونتنت لينك. في المين كونتنت لينك عطيناها ولا غادي نعطيوها فونت سايز اللي هي 1.5 ام، وغادي نعطيها باك جراوند كالر اللي هو نفس الباك جراوند اللي عطينا هنايا، وغادي نعطيوها كولور اللي هو ابيض يعني ديال الكتابة. والبوردر غادي نعطيوها 0.2. فهو يعني من الأحسن أنك دائما تخدم بالREM بالروت إليمنت، فأحسن ما تخدم بالبيكسل. ففي الكوتي بروفيسيونال من الأحسن خدم بالآخر، خدم يعني بسميتو فمعرفتش مال هذا بوردر. فمن الأحسن خدم كيف قلنا يعني بالروت إليمنت، فما تخدمش بالبيكسل. فإذا رجعنا كنلقاو البوطون ديالنا بهاد الطريقة هادي. تاني حاجة غادي نشوفو دابا فاش نحطو الكورسور فوق هاد اللينك هذا، داك لو ليان فاش نحطو فوق منو الكورسور. باش غنزيدلو الستيل غنزيدولو بالهوفر. فغادي نعطيوه الباك جراوند فالفونت سايز ما غاديش نحاليوه. بالنسبة للباك جراوند كالر غادي نعطيوه اف يعني غيولي بيض. فغنديرو غير نبدلو فالكالر اللي غادي نردوه بهاد الطريقة، والبوردر غنخليوه. فدابا الا حطينا الكرسور كيف كتشوف كتحول بهاد الطريقة هادي. دابا غادي نسيبليو هاد لابارتي هادي اللي فيها التكست ديالنا. ممكن انني نجي لهنايا نزيدو شوية في التكست هذا، حيت بلي 10 ديال الكاركتير ما خدامين ولا 10 ديال الكلمات المهم ما خدامينش. الا درنا هكدا كيبان لي بهاد الطريقة احسن. ممكن نزيدو شي باراغراف كاع فهكدا احسن. فغادي اول حاجة غنديرو اللاين هايت، فهو السباس ما بين هاد السطر الاول والسطر الثاني، فهو اللاين هايت. فغنجيو نسيبليو بعد داك الباراغراف. فعندو الكلاس اللي هي مين كونتنت بادي اللي عطيناهالو. فغادي نعطيوه باك جراوند اللي هو لا راني غلطان، ماشي باك جراوند وانما اللاين هايت. فاش خطرات كنمشي انا راني مكنكونش هنايا، فكنهضر وراسي كيكون في جهة أخرى كنبقى غير كنشير. قلنا اللاين هايت 2 RM، وغادي نعطيو وورد سبيسين اللي هو السباس ما بين الكلمات. وورد سبيسين غادي نعطيوه 0.2 RM، وغادي نعطيو الفونت سايز. فالفونت سايز اللي هي 1.5 RM. إلا جينا دابا شفنا فغادي نلقاو التكست ديالنا ولا كاين السباس ما بين السطر الاول والثاني، وكاين السباس حتى ما بين الكلمات. غنشوف هنا، فهنا حيت ما دايرينش التكست بزاف داكشي علاش. شنو مازال خور. دابا غادي ندوزو لابارتي اللي من بعد من هادي اللي هي هاد واي اس. هاد لابارتي هادي فغادي نزيدوها بعدا بتكست، وعاد من بعد نشوفو كيسميتو، عاد من بعد نشوفو السي اس اس. فاول حاجه كيف شفنا لهيه
كيف شفنا يعني في الجزء السابق. فغادي نزيدو سيكسيون جديدة، فغادي نجي بعد هاد السيكشن هادي غنزيد سيكسيون جديدة، وغنعطيها الإيدي اللي هو واي اس، وغادي نعطيها واحد الكلاس اللي هي بادين توب بوتم 5 بيكسل. فغادي نجي نزيد عاوتاني واحد ديف ونعطيها الكونتينر، وغادي نجي عاوتاني نزيد واحد ديف ونعطيها الرو، وغادي نزيد واحد ديف ونعطيها الكول ام تي 12 باش تاخد كلشي، نعطيوها ام اكس فوتو باش تجي مسونطرية، ونعطيوها التكست سنتر باش التكست يكون في السونتر. السنتر هذا مكان، وغادي نفتح. غادي نزيد بعدا واحد الاشعال اللي هو غيكون العنوان ديالها، غادي نعطيه تكست كابيتالايز وغادي ندير هنايا واي يو تشوز، وغادي نزيد واحد سترونغ. هاد سترونغ هادي غادي نعطيوها الكلاس اللي ديجا درناها اللي هي مين كونتنت، واخا حنا سميناها مين كونتنت ماشي مشكل، مين كونتنت تايتل غنديرو هنايا اس. فإلا جينا درنا اكتواليزي هبطنا فغنلقاو واي يو تشوز اس. شنو اخر مازالنا دابا نزيدو داك لي زيليمون اللي كاينين بثلاثة اللي هما هادو كيف كتشوف هنايا، هاد الثلاثة هادو. فغادي نبداو اول حاجة نزيدو رو جديد، حيت غادي يكونو هما في رو بوحديتهم. غنجي لهنا غنزيد واحد ديف ونعطيها رو، وهاد الرو هذا حتى هو نعطيه واحد البادين توب بوتم 5. غنجي هنايا غنزيد واحد ديف ونعطيها كول تيري ام تي تيري 4، فكل وحدة غادي تكون فيها 4. نضربها في 3 غير باش يعطينا 3 ديال الكول ام تي. فهادي الاولى. فهادشي راه داكشي ديال ضراب وهادي فهو بامت، فالا ما كنتيش كتعرف امت فقلب في جوجل هكذا امت غادي تعرفوا شنو هو. من بعد ربما نديرو شي درس عليه باش نعرفوه شنو هو. غادي نزيدو واحد ديف ونعطيوها واحد الكلاس اللي هي واي هيدر، ونعطيوها ديسبلاي فليكس، يعني غيكون ديسبلاي فليكس، ونعطيوها الكلاس اللي هي justify content في السنتر، يعني كلشي غيتسنطرا. align items في السنتر. فشوف شحال كيضربو تمارة للديزاينرز فينا يدهيز بالكتابة. انا بحال هاد البروجي هذا الوقت اللي غادي نكتبو فيه نصوب فيه التومبليت نكون درت فيه جوج ولا ثلاثة د البروجيات. فغنزيد واحد السبان غنعطيها المارجين رايت اللي هو 3، وداخلها غادي نزيد واحد الكلاس اي اللي غنعطيوها فا تيري جلوب، ومن بعد غنزيدو الفونت اوسم. فغنزيدو الفونت اوسم من بعد هنا مارجين رايت. فإلا جينا دابا درنا اكتواليزي هنايا فمازال عندنا هي، فراه زدت الفونت اوسم حقا، يعني نسيت حسبني مازال مزدتوش. فهي الايكون باينة. شنو اخر نعم سيدي، شنو اخر بقالنا دابا نزيدو العنوان الرئيسي. غنزيدو واحد الاشكاط غنعطيها الكلاس اللي هي تكست كابيتالايز وغنديرو جلوبالي. المهم كتب نتا اللي بغيتي، انا غير غادي نبقى محافظ على نفس المحتوى اللي كان ريكوغنايزد. فإلا جينا دابا لهنايا غادي نلقاو هاد زاد داك جلوبالي ريكوغنايزد. هنايا ومن بعد من هادي غادي نزيدو
ديف اللي غادي يكون فيها واي بادي. هاد لي كلاس غادي نخدمو فيهم CSS واي بادي، وهنا غندير بي ونعطيها كلاس اللي هي مارجن توب وبوتم ونعطيوها 3. فالبادين غادي نزيد البادي غنزيدو اي حاجة، شي تكست ديال 100 وصافي. فإلا جينا دابا فغادي نلقاو التكست زاد، غير هو فيه بزاف. فنشوف إلا عاود رجعنا نديروش 100 نديرو غير 40. فإلا جينا دابا فغنلقاوه نقص. فشنو بقالي دابا غير نكوبي هاد الكونتوني هذا اللي كاين هنا داخل كل ديف ونبدل المحتوى اللي كاين. فكنظن بانه من هنايا من هاد الجهه هادي لهاد الجهه هادي، فغنجي هنايا غادي نزيد هادي هنا، وغنجي هنايا غادي نزيد هادي هنا. فإلا درنا اكتواليزي فدابا هما تزادو، بقالنا غنبدلو غير العناوين. فعندي هنايا هنا بلاصة جلوب غادي نديرو نشوف شنو نديرو، شنو بيست كواليتي، ولا نديرو بعدا جلوبالي ريكوغنايزد. فواخا نديرو بيست كواليتي، نديرو هنا ميدالية، نجيو لهنا ونديرو بيست كواليتي. فهذا زعما تومبليت ديال اورانج جوس ولا ديال عصير ديال التشين. داكشي علاش درنا هادشي. هنايا غادي نديرو تراكتور باش نافيشيو التراكتور. هنايا غنديرو مثلا شحال من سلام حنايا في هادشي، غنديرو غادي نديرو 100 هيا صافي 100 سنة 100 years of experience. فغادي نجي دابا نشوف فعندي هنا هذا على النيشت كاع الايكونز ما خدامينش. فعندي الفا تراكتور كنظن هي هادي. هنايا الفا اللي هي الميدل، معرفتش واش خدام انا والله ما عقلت حتى باش راني خدام، واش من فونت اوسم واش 5 ولا الكات ولا، حيت انا راني كنسى بزاف. فهنا بوت ستراب شوفي لك حزنا هذا من هنا بوت ستراب. هنايا شنو الفونت اوسم 4.7 يعني خدام الفيرسون قديمة. هنا الفا الميدل، فعلاش ما خدمتش الفا ميدل فكنظن هي هادي. هنايا فا تراكتور، ممكن تزيد اي ايكون بغيتي. المهم نزيد هنا ستار، لا ما نضيعو الوقت في هادشي. هنا نزيدو شي حاجة اخرى مثلا معرفتش كاب، معرفتش واش كاينة شي فستار خدامة كاب ما خدامش. ديرو هنايا، المهم ندير اي ايكون بغيتي ماشي بالضرورة مبغيتش نضيع الوقت عاد نقلب عليهم وصافي. فداك الباك جراوند ديال الايماج فيكسد اللي شفتي، فدابا فاش كنهبط كتبقى ليماج ثابته، يعني كيبان هذا المحتوى الفوقاني هو اللي كيتحرك، مع ليماج كتبقى في بلاصتها. داكشي علاش درنا باك جراوند فيكسد. فدابا حنا صوبنا هاد لابارتي هادي، بقالنا غير نزيدو لها ستيل CSS. فكنظن داكشي اللي نديرو في الجزء القديم، فغنوقف هنا ونشوفو في الجزء القادم.